ثق تماما لو انت كتبت النوتس المهمه اللي انا هذكرها في المحاضره بتاعت النهارده، انا بوعدك ان مستوى الادراك بتاعك للشرط، مستوى الفهم بتاعك للشرط هيتغير 180 درجه. السلام عليكم واهلا بكم في محاضره من اهم المحاضرات اللي انت هتتعلم فيها هل الزوج اللي انا بتداول عليه النهارده قابل للشراء اكتر ولا قابل للبيع اكتر، وبناء على ايه هقدر اخد القرار بتاعي سواء بالبيع سواء بالشراء. وعنوان محاضرة النهاردة هو الديلي بايز أو التحيز اليومي. في البداية قبل ما أبدأ الشرح لازم تفهم كويس إن المحاضرة بتاعت النهاردة مهمة جدا جدا، وبالتالي كله هيعتمد على أنت إزاي هتتعامل مع المحاضرة. هل أنت بتتفرج على المحاضرة من باب إن أنت عايز تتعلم حاجة جديدة وعايز توصل لشيء متقدم في الشرط، ولا ان انت بتاخد فكره عن المعلومه اللي بتتقدم لك؟ ثق تماما لو انت كتبت النوتس المهمه اللي انا هذكرها في المحاضره بتاعت النهارده، انا بوعدك ان مستوى الادراك بتاعك للشرط، مستوى الفهم بتاعك للشرط هيتغير 180 درجه. وبالتالي لو انا هتكلم عن الديلي بايز انا لازم افهم 4 حاجات عن الديلي بايز. رقم 1 الديلي بايز بيعتمد على ايه؟ رقم 2 ازاي بتتحرك الاسعار؟ رقم 3 ازاي استخدم الديلي بايز؟ رقم 4 ما هي الفريمات المستخدمه في الديلي بايز وما هي وظيفه كل فريم؟ 4 اسئله لو انت ذاكرتهم وابتديت تدخل الماركت بكل ذكاء تراجع كل شمعه يوم عملت ايه، انا بوعدك ان مستوى الفهم بتاعك هيتغير، ومع الوقت انت ممكن توصل لان انت ممكن تاخد فرصه نسبه نجاحها 90%. متفقين؟ متفقين. انا عندي سؤال رقم 1 وسؤال رقم 2 مرتبطين جدا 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 ببعض. طيب ايه هم اول سؤالين؟ رقم 1 الديلي بايز بيعتمد على ايه؟ رقم 2 ازاي بتتحرك الاسعار؟ ازاي بتتحرك الاسعار؟ انا جاوبتك على السؤال ده في المحاضره اللي فاتت وقلت لك ان الاسعار بتتحرك استهدافا للليكويديتي. مفيش غير سببين اتنين فقط بيحركوا الاسعار. السبب الاول يا اما الماركت بيستهدف ان افشنسي او بيستهدف فير فاليو جاب. رقم 2 يا اما الماركت بيتحرك عشان يستهدف ليكويديتي وهي السيوله. وكده احنا جاوبنا على السؤال رقم 2، ويهمني انك تعرف اجابه السؤال رقم 1 وهو الديلي بايز ده بيعتمد على ايه. خليني اوصل لك كونسبت بشكل بسيط وهديك مثال عشان تبتدي تفهم الديلي بايز ده بيتم تطبيقه ازاي. اي شمعه الفريم اليومي لما بتيجي بتفتح منظرها بيبقى بيفتح كده، وهي ان الاسعار بتكون ماشيه في حركه رينج. وخلينا نقول ان في المثال ده الشمعه بتاعتنا هتكون شمعه بولش او شمعه ايجابيه. مره واحده لو الشمعه دي كانت شمعه ايجابيه بتلاقي السعر نزل كون لي قاع الشمعه اليوميه، ومن بعديها السعر ابتدى يصعد للاعلى بالشكل اللي انت شايفه ده ويسيب لي ديل بالمنظر اللي انت شايفه ده. طيب اذا لو انا عندي شمعه فريم يومي بتتحرك بالمنظر اللي انت شايفه ده، طيب الميكانيكس بتاعت السعر بتكون ماشيه ازاي؟ بكل بساطه الديلي بايز عشان تفهمه لازم تفهم كونسبت مهم جدا وهو كونسبت الباور اوف 3. يعني ايه باور اوف 3؟ بكل بساطه الباور اوف 3 هو ان انا يكون عندي منظر وهو ان السعر ماشي في حركه تجميعيه بالشكل اللي انت شايفه ده، او الديلي بايز كان ليه تحيز ايجابي. ولو السعر كان ليه تحيز ايجابي مره واحده بتلاقي السعر بيعمل كده وراح نازل مره واحده خد كل السيوله اللي موجوده هنا، وبالتالي السعر هنا لما جه يتحرك اتحرك عشان يستهدف سيوله. لكن هل بناء على التحيز الايجابي بتكون دي الحركه اللي انت عايز تشوفها؟ لا، الحركه اللي انت عايز تشوفها ان السعر يتحرك بقوه للاعلى، وبالتالي بتلاقي مره واحده السعر اتحرك بقوه للاعلى بعد ما السعر خد كل السيوله اللي موجوده هنا، وبعديها شمعه الفريم اليومي بترتد الى ان تغلق الاسعار. وده بيبقى بالظبط منظر الشمعه اليوميه، هي ان السعر يكون ماشي في مرحله كونسوليديشن، السعر يعمل لي مانيبيوليشن، وحركه المانيبيوليشن دي هي الفايده منها ان السعر ياخد كل السيوله اللي موجوده هنا. بس كده لا، بيكون هدفه ان هو يعمل فخ للمتداولين، لان في ناس كتير بتشوف القيعان اللي موجوده هنا هي عباره عن منطقه سبور، وبالتالي مجرد ما السعر بيكسرها للاسفل كل الاستوبات اللي كانت محطوطه هنا السعر ضربها بكل سهوله. وفي نفس التوقيت في متداولين كتير جدا جدا بتعتمد على البريك اوت وهو الاختراق، وبالتالي في ناس كتير بتستنى اختراق السعر للمنطقه اللي موجوده هنا ويبتدوا يحطوا صفقات شورت او صفقات بيعيه بناء على ان الاختراق اللي حصل هنا كان اختراق صحيح والسعر فيه اتحرك بقوه للاسفل، ويبتدوا يحطوا الاستوبات كلها بتاعتهم فوق المنطقه اللي موجوده هنا اعتمادا على ان المنطقه دي هي منطقه ريزيستنس للسعر والسعر مش هيكسرها. فبالتالي بالوظيفه دي الماركت بيعمل انجينير للليكويديتي او بيعمل هندسه للسيوله. وبالتالي في الديلي بايز لو انت فاهم التحيز ان السعر هيكون
ماشي في شكل ايجابي، فانت اوريدي مش بتدخل اي صفقه من هنا، وبتستنى السعر ينزل ياخد كل القيعان اللي موجوده هنا، وبتبتدي تتمركز في المناطق اللي موجوده هنا عشان تبتدي تستهدف الليكويديتي او تستهدف السيوله اللي موجوده هنا في حاله ان انت كان عندك تحيز ايجابي للحركه. وبكده انا خلصت اجابه اول سؤالين، وهدخل على السؤالين التانيين، وهو ازاي استخدم الديلي بايز. رقم 4، ما هي الفريمات المستخدمه في الديلي بايز وما هي وظيفه كل فريم. ازاي استخدم الديلي بايز؟ بكل بساطه انا هقول لك على الكلام ده ولكن على الشرط، ولكن خليني افكرك ان انا عندي فريمات مستخدمه في الديلي بايز وكل فريم ليه وظيفه معينه، وبالتالي خليني اتكلم عن الوظائف بتاعه الفريمات. لو انا ههتم في الديلي بايز بفريمات، مش محتاج اقول لك ان الفريم الديلي او الفريم اليومي ده اهم فريم، لانه زي ما قلت لك هو بيديني قدره على رؤيه الماركت هيتحرك ازاي او الشمعه اليوميه هتتكون ازاي. رقم 2 هو فريم الساعه. فريم الساعه انا بستفاد منه في ان انا يعرفني فين المناطق بتاعه التجميع، فين الان افشنسي اللي موجوده في الماركت، فين المناطق اللي ممكن يصعد لها السعر او ينزل لها السعر استهدافا للليكويديتي. فريم الخمس دقائق وهو فريم الدخول، واللي انا بدخل منه الصفقه بتاعتي استهدافا للسيوله في حاله ان انا كنت فاهم الشمعه اليوميه هتتحرك ازاي وفريم الساعه عمل ايه. لذلك 3 فريمات ليهم 3 وظائف مهمين جدا جدا جدا. طيب ازاي استخدم الديلي بايز؟ وده كان السؤال رقم 3. وعشان اجاوبك على السؤال ده انا لازم اشيل الحاجات اللي موجوده هنا بالشكل ده وانزل على الفريم اليومي. طبعا وانا بتريد انا مش بتريد غير على الناسداك فقط. انا هنا مش بتريد غير على الناسداك، ده الحاجه الوحيده اللي انا بتريد عليها، وبالتالي ده الفريم اليومي زي ما انت شايف هنا. دي اخر شمعه اتكونت على الفريم اليومي للناسداك، وبالتالي لو انا جيت احدد الشمعه اللي موجوده هنا عشان ابتدي اشوف الحركه كانت ماشيه ازاي في الماركت، ولكن في البدايه خليني افهم في الاول الماركت هيمشي في حركه بيرش ولا في حركه بولش، وليه السعر هيعمل ده. طيب بكل بساطه لو تاخد بالك السعر هنا تريد لنيو داي اوبننج جاب بالشكل اللي انت شايفه ده، والسعر ارتد منها للاسفل. طيب عشان احدد الديلي بايز انا لازم احدد قمه وقاع الشمعه. طيب لاحظ انا عندي ده القاع ده القمه، السعر مجرد ما نزل واغلق في شمعه اليوم اللي انت شايفه ده السعر اغلق على ديل الشمعه بجسم، وده يخليني افكر ان الماركت هيبتدي يمشي للاسفل. طيب هو الماركت لو مشي للاسفل بكل منطقيه وبكل حياديه الماركت هيمشي للاسفل ليه؟ في ايه السعر عايز يستهدفه؟ اكيد دي ابسط واقرب حاجه السعر عايز يستهدفها، وهي الفير فاليو جاب اللي موجوده هنا. يبقى اذا انا عندي هنا فير فاليو جاب ايجابيه من الواضح ان السعر عايز يستهدفها. اذا ده يخليني احط تحيز ان السعر هيبتدي ينزل ويبتدي يعمل دريفتنج لحد الفير فاليو جاب الايجابيه. ليه؟ لان ده نوع من انواع الليكويديتي السعر بيتحرك له دايما. ممتاز جدا. طيب الشمعه اللي موجوده هنا عندي فيها قمه، عندي فيها قاع. السعر هنا عامل لي انسايد بار. يعني ايه انسايد بار؟ يعني السعر اغلق داخل نطاق الشمعه اللي موجوده هنا، وطالما السعر اغلق في نطاق الشمعه اللي موجوده هنا فانا هنا ما عنديش تحيز لشمعه اليوم ده بالتحديد، او ان انا اشوف الشمعه اللي موجوده هنا هتتحرك ازاي. ولكن في لوجيك وفي منطق احنا متفقين عليه ان الماركت دايما لما بيجي يتحرك بيتحرك للفراغات السعريه وهي الفير فاليو جاب او الان افشنسي، يا اما بيتحرك للسيوله. طيب السعر هنا لما اغلق بالمنظر اللي انت شايفه ده السعر هنا اوريدي كان سايب لي قاع اليوم ده كسيوله، وفي نفس التوقيت سايب لي قاع اليوم ده كسيوله، وفي نفس التوقيت سايب لي فير فاليو جاب ايجابيه اللي انا وضحتها لك دلوقتي وقلت لك دي السعر هيستخدمها كدرو اون ليكويديتي. وبالتالي حتى لو الشمعه دي اغلقت في شكل انسايد بار فده مش هيغير اي حاجه من حقيقه ان القاع بتاع الشمعه دي هيكون مستهدف، والجاب اللي موجوده هنا هتكون مستهدفه لحركه السعر. وبالتالي ده بيديني اكس راي فيو ان حتى لو الشمعه دي اغلقت بشكل انسايد ما سحبتليش قمه ما سحبتليش قاع، او اغلقت بجسم تحت القاع اللي موجود هنا، فده هيقول لي ان القاع اللي موجود هنا هيتسحب، وبالتالي ده يديني اكسبكتيشن ان السعر هينزل للقاع ده، وفي نفس التوقيت الجاب اللي موجوده هنا هتكون درو اون ليكويديتي. خليني اشيل الحاجات دي وانزل على فريم ال1 اور او فريم الساعه. طيب على فريم الساعه زي ما انت شايف ده كان افتتاح الشمعه اليوميه. لو انا عندي تحيز بيرش لشمعه فريم اليوم اذا لازم تفتكر المنظر اللي انا كنت بقول لك عليه، وهو المنظر اللي انت شايفه ده.
ده منظر التجميع. طب لو انا عندي او شايف ان الماركت هيتحرك في حركه بيرش، فانا ببقى عايز اشوف ايه؟ لو الماركت هيتحرك في حركه بيرش انا عايز اشوف السعر يصعد بقوه للاعلى، ياخد كل السيوله اللي موجوده هنا، وبعدها السعر ينزل يعمل اكسبانشن بقوه، وبعد كده الشمعه ترتد الى ان تغلق الاسعار بالمنظر اللي انت شايفه ده. وبالتالي لو تاخد بالك الماركت هنا كونسوليديت، عمل كونسوليديشن بالشكل اللي انت شايفه ده، وبعدها الماركت صعد بقوه للاعلى، خد لي كل السيوله اللي موجوده هنا بالشكل اللي انت شايفه ده. بس كده؟ لا، خليني اشيل ده واعمل لك زوم. لو انا عملت لك زوم هنا، خليني اشيل ده كمان، هتلاقي ان السعر هنا اوريدي سايب لي فير فاليو جاب سلبيه بالشكل ده على فريم الساعه. الماركت وصل لها بالشكل اللي انت شايفه ده، وده في حد ذاته انديكيشن قوي ان السعر هيكمل دريفتنج للاسفل، او ان السعر هينزل للاسفل بقوه، ناتج عن نفس الكونسبت اللي انا شرحته في الليكويديتي. رقم واحد، السعر هنا خد لي سيوله. رقم اتنين، السعر تريد داخل فير فاليو جاب سلبيه. اذا لو انا عندي الكونسبت اللي موجود هنا، انا محتاج ايه؟ انا محتاج ان انا انزل على فريم ال5 دقائق واشوف هل الماركت فعلا اداني انتري ولا الماركت ما ادانيش انتري. طبعا بالمنظر اللي انت شايفه ده الماركت صاعد بقوه، اتفاعل داخل الجاب اللي على فريم الساعه، والماركت ابتدى يعمل دريفتنج، او الماركت ابتدى يعمل ديكلاين للاسفل، وعمل لي ماركت ستراكشر شيفت او تغيير في الهيكليه بالشكل اللي انت شايفه هنا. ده اخر قاع كون القمه السابقه اللي موجوده هنا، وبالتالي اثناء ما الماركت هبط بقوه للاسفل، الماركت عمل ايه؟ الماركت خلف لي فير فاليو جاب سلبيه بالشكل اللي انت شايفه هنا. الماركت اتريد ليها مره، وبعد كده وصل لها مره تانية بالشكل اللي موجود هنا، والماركت نزل بقوه وبشكل اجريسيف زي ما انت شايف. هل لازم تتريد الحركه دي بالكامل عشان تبقى تريدر بروفيتابل وبتحقق ارباح؟ اكيد لا. انت بكل بساطه السعر هنا نزل استهدف القاع اللي موجود هنا كدرو اون ليكويديتي بالشكل اللي انت شايفه ده، تريد للجاب اللي موجوده هنا، ونزل استهدف السيل سايد ليكويديتي. هل لو خدت تريد لحد القاع اللي موجود هنا هل ده فيه مشكله؟ هل انت كده مش بروفيتابل؟ بالعكس، انت كده بروفيتابل وحققت ارباح وشيء مضمون وسهل جدا جدا، وفي نفس الوقت ما حطيتش على نفسك ضغط انك تتريد نطاق الشمعه اليوميه بالكامل، لان انت لسه في مرحله بتتعلم فيها. وانا يهمني جدا ان انا احافظ على المنتال كابيتال وعلى المنتال هيلث بتاعك، وان انت دايما وانت بتتريد ما تقعدش تبص في التريد وتقول هل انا صح، هل انا غلط، هل لما السعر نزل خد القاع ده وصعد للجاب دي هل معنى كده ان السعر هيكمل صعود للاعلى؟ بالعكس، انا عايزك تاخد تريد بسيطه ما فيهاش اي لخبطه، ما فيهاش اي مشكله معاك من حيث ان هي تاثر على الديسيجن ميكنج وتخليك تقفل التريد بدري او تخليك تشيل الستوب لوس بتاعك. لا، مش ده اللي انا عاوزه هنا. انا عاوز هنا رقم واحد ان انت تاخد تريد ناجحه، رقم اتنين انك تبتدي تبني ثقه في الماركت، تبتدي تبني خبره مع الماركت، وبناء على الثقه والخبره دي انت هتقدر تتريد الديلي رينج بالكامل عن طريق وصولك لاهداف صغيره مره ورا مره، يوم ورا يوم، شهر بعد شهر، وبعديها انت بتخش في مراحل الثقه، مراحل الخبره اللي هتخليك واثق في القرار بتاعك، واللي هتخليك بالنسبه لك ما عندكش اي مشكله ان تكون غلط، لان اللي بيتداول الديلي رينج بالكامل ما عندهوش اي مشكله ان هو يكون بيحدد التحيز اليومي غلط لمده يوم في الاسبوع او يومين في الاسبوع، لان تداول الديلي رينج بالكامل ده بيكون فروتفول ومثمر جدا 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 ليك كتريدر، وبيخلي دايما عندك ليميتيشن في الوقت اللي انت قاعد فيه على الشرط. انت مش طول اليوم قاعد على الشرط، بل بالعكس انت بتفتح الشرط بتدور على فيري سبيسيفيك اليمنتس بالنسبه لحركه السعر. لو الماركت عملها انت عندك تريد نسبه نجاحها 90%، ولما اقول لك 90% هي نسبه نجاح عاليه، لكن في ناس بتتجاهل ال 10% وبتبتدي تدخل الماركت بصفقات وباحجام كبيره جدا تؤدي الى لكوده الحساب، وبتنسى ان في 10% نسبه من الخساره، لان الناس دايما عقلها مهيأ ان هو بيبص على ان ال 90% دي نسبه كبيره جدا جدا جدا، وبينسى ال 10%، وبالتالي بياخد قرارات غلط اللي هي بالتبعيه بتاثر على الريسك مانجمنت، واللي هي بالتبعيه بتاثر على الديسيجن ميكنج، واللي هي بالتبعيه بتاثر على البالانس بتاع الحساب بتاعك. يبقى خلينا متفقين الديلي بايز هو بيساعدك ان انت توصل لان انت تتريد او تاخد صفقه نسبه نجاحها 90%. مع الوقت والخبره تقدر تتريد الديلي رينج بالكامل، ده ما فيهوش اي مشكله، ولكن عشان توصل للمرحله دي انت محتاج سنين، انت محتاج خبره،
انت محتاج كونسيستنسي. وبالتالي لو انا قلت لك ان الديلي بايز هيسهل عليك انك توصل ل 30 نقطه في اليوم، اتوقع ان ده هيكون اكسبريشن او هيكون تعبير كويس، تعبير هيشيل من عليك ضغوط كتير جدا جدا، ولكن هيسهل عليك اتخاذ القرار ويسهل عليك دخول التريد. وبكده ابقى انتهيت من شرح المحاضره بتاعت النهارده. انا بتمنى لكم التوفيق، وبتمنى اكون قدمت لكم معلومه مفيده كده يا رب.